Everybody sing that shit. Yeah. واحد التقاليد اللي كيسميوها التقبيب، اللي هي الام ديالي كدير الحنة، كتشقق لي بها شعري ومن بعد كتفقس لي بيضة على راسي. هادشي داخل في اطار التقاليد اللي زوينة بزاف، ما كاينش فحالها. من بعد ما شقات نعيمه العروسة شعرها بالحنه، دابا غادي نديروا ليها غتهرس البيضة فوق راسها. كيف ما شفتوا معنا من بعد ما سالينا التقاليد ديال الحمام ديال نسرين، كيف ما شفتوا معنا شقنا ليها شعرها بالحنه، فقسنا البيضة فوق راسها. دابا ان شاء الله عندنا الحمام وتسناونا في الحنة ان شاء الله. دخلنا الحمام ومن موراها غيجي المكياج باش نستعد الحنة ان شاء الله، وكنتمنى تدوز الحنة داكشي اللي كنتمنى وكيتمناو لي كاع الناس. اليوم جيت مع بنتي نسرين الحمام. تتعرفوا ان التقاليد قبل ما كيكون العرس كيكون فيه الحمام هو الاول. جينا باش نديرو داك